البنات المهم داك السيد اللي شطحت معاه راه ما بيناتنا والو اختي، لا تحط عليا الباطل وراه اعجاب. واش راه داكشي اعجاب؟ واش حنا ما نتعجبوش؟ دابا داك السيد اللي جا اختي الحفلة هو ماشي صاحب mon but d'amour من راح الروح، هو محامي وطقطق داكشي وتيبقى النهار كامل هو في واحد ال restaurant تياكل تيشرب تما وكلشي وعاصر تيكتب. المهم والسيد اختي جا بحال ربي تيجيب لك شي واحد بحال اللي اختي باش يفرق يفوج عليك. الاخرين صحابو اللي دابزو معاه كاملين ما تيحملونيش، راني نعاود لكم الفيلم تنبقى نعرض عليهم وفي الاخر تيبدا يقول لك بلادك وطقطق وداك الشيء. دابا mon but d'amour عرض عليهم كاملين. انايا مشيت عند وحده هزه البيتزا صغيرة داكشي، قالت لي شحال في عمر هاد الشجرة؟ قلت لها اختي ما عرفت. قالت لي في خبرك انا مازال ما وصلتش لل niveau اللي واصله ليه انت في الحرية، انا نقدر نسافر بوحديتي. قلت لها قالت لك هي مازال ما واصلاش، عندها 62 عام مازال ما وصلتش ال niveau اللي عندي انا ديال الحرية. درت فيها صافي. مشيت عند السيد جا مسكين قريعه ديال الشامبانيا وجا واحد الكتيب وجاي فرحان وداك الشيء تنشوفو حاضر موسيقى هما شنو كل مخلويضين وشي تيهضر في شيء. هذاك السيد باش مشيت عندك ليه قال لي انا ما مانيش مع داك الشيء. واختي زواني تيشطحوا وانا تنشطحوا وشطحنا وفرحت ورجوله. اخباركم راه c'est rare، راه قليل في القلات باش تشوفي شي راجل هذاك الشيء. اختي هذاك الشيء وازن السيد عاش غد الكوير واش كويسة تيتصنت الموسيقى وتيتفكر تيديفيني ديك حياته باش كان خدام هوايا، حيت هو راه كان خدام. هو السيد كان تيدير داكشي ديال les toreros تيدير الي وتينام في الصبريون خدمته وسميتو محامي وكاتب وداك الشيء وفيلسوف وطقطق وداك الشيء وجا وبقيت ونوض شطحت معاه وعجبني الحال. بحال اختي حنا في العروبية راه تلقاي تيجيو الشيخات تتلقاي حنا عندنا بعداك حنا في الدكانه تجي كاميو ديال البيره وكاميو هذوك مول البولو كامل تيتجمعوا. هو راه شي راجل شارف كبير تينوضوا وتيشطحوا مع الشيخات ما عارفينوش. ايوا صافي انا اختي راه شطحت معاه بحال اللي تتشوفي فيه حب، بحال اللي تشوفي فيه خوف، بحال اللي تشوفي فيه فهمتي شي عالم انت ما عمرك ما شتي. ظريف شطحنا وفوجنا وما خليهم اش طرا ليا ما طرا ليا والو، انا فوجت ومايا عاطينا التبرقيق والهضره. بحال دابا الباترونات ها هي دايرة لك وداك الشيء حت لعنك الله ستذهبين. علاش اختي علاش اختي غنذهب النار؟ مالي اختي انا دويت فيك، مالي عايرتك، ما درت حتى شي حاجة. انا شطحت مع السيد ولا جابت الوقت عاوتاني نشطح معاه. finito la storia. انا يا صحة سلام ما هاضره في حد، ما جابدا حد، ما حط الباطل على حتى شي حد، ما تيتسني حتى شي حد، ما والو. تقول تشرب قهوة وداك الشيء اختي وجالسه في القصر ساخن اعجاب. ويلي اختي ما بقاو حتى واحد يتعجب. عجبني والله حق الله الحنين على قلبي الله يعمر هذا ما دار ليا حتى شي حاجة مسكين. هو اختي نحنو الحنان راه ربي راه تيبغي اختي الحب، حب اختي الطبيعة وحب الوالدين وحب الاطفال وحب هادي وحب كل واحد اش كيحب. انا اختي ما عرفت اختي اش باغا نحب. وبغاو يطيحوا عليا اختي باطل، بغاو يطيحوا عليا باطل اختي مع داك السيد ما بيناتنا والو اختي. راه كاينين الشهود بيناتنا اختي حتى حاجة. اعجاب. المهم خرجت عرفتي قلت لكم غنحط التليفون ما نتفرج. مشيت لواحد البرنامج تدير واحد خيتي رقيقه وواحد في الكرسي تيبقى يعطيهم الاسئلة وداكشي. ناري ديك علامة دوك المصريين التخلويض وداكشي ناري يا اختي داكشي بزاف. صافي اختي عييت وخرجت. هادشي كلشي انا ما تنعش. واحد خيتي دارت واحد ال plan واحد الهضرة ناري على بنادم كيفاش. انا راه باقا مصدومة. انا راه عرفتي شنو شي وحده تدخل للدار ودير لك راجلك وداك هذاك الشيء عادي صدمات. وانا هذاك الشيء كلشي شفتو عارفه هذاك الشيء، ولكن هاد خيتي ناري على جرأه فيها ناري على. انا راه مصدومة راه mon but d'amour بقى هذاك الشيء. انا دابا راه ما تنعش مع الجوج تنفيق تنبقى هاي تنشوف تنتفرج في داك الشيء باش نتلف. راه دابا انا ما ناعساش ناري يا اختي ناري على الخطر بزاف. المهم دابا انا غادي. دابا انا ما غنطيبش، ما بقيتش عرفتي فيا غير البكيه. غنمشي غناخذ شي steak mon vieux d'amour وغندير ليه الفريت، نقطعها وندير لها طيب صافي اختي. وانا شي انايا ما نعاودش لكم، عرفتي ديك اللي واقفة وداك الشيء، عرفتي الصدمة. عرفتي انا بعدا انا تنتفكر شي حوايج مرة، ولكن هادي المهم مشيت تقدي داكشي اللي غنطيب. دابا تنتفكر شي حاجة، انايا راه اختي بشرتي مرض. مشيت عرفتي مشيت تقديت الماكلة وصدقت مقديت 3 السيكان، 3 السيكان 60 اورو في 60 اورو في 50 اورو. ماشي انا راه مصدوم يا رب، حمدتك يا ربي على هاد mon vieux d'amour ما تيقول لي والو اختي. انا كون كنت مزوجه بشي مغربي كون راه تيفرشخ دير امك، كون راه تيعلقني، كون راه اختي كون راني في السبيطار ولا اش راه تندير، راه تندير الكوارث اختي. دابا انا علاش بغيت عرفتي واخده الحوايج ديال اليوغا، وانا ما تنحملش اليوغا ما تنديرهاش. خديت السبرديله بداك الشيء ومو في داك الشيء، وخديت واحد ال coffre عامر بداك الشيء ديال الدراري الصغار. المهم داك الشيء اللي كناخذ ديال الدراري الصغار ماشي مشكل، وداك الشيء تناخذ انايا ما تنديرش. خديت واحد السيشوار عرفتي بغيت نوقف نوريكم، انا راه كارثة عظمى انا هادشي تندير فيها يا سيدي ربي اش هادشي. دابا خيتي هداك الشيء اللي درت انايا جاني عجب. عرفتي شنو هي، ما كنتش كنتظر ان بنادم عنده وجهه قاصح. ليه انا راه عرفتي انا دابا انا مشيت شريت هاد السيكان هي باش زعما نفوج النساء، تفرجت في المصريين باش النساء بغيت لهم غرقه. دابا انايا عرفتي شنو ما قادراش، عرفتي ما بقيتش كناكل، تناكل غير les pâtes حالتهم كل نهار. دابا غادي نطيب لهم دابا ما غناكلوش. عرفتي فيا عرفتي جابت ليا على تفو. دابا واش تصعبوا راسكم تتقولوا زعما راكي زعما انت زعما انت راكي مطوره. انا ما قلت ليها راه بقيت تدير ديري على باشا. دابا انا راه غنعاود لكم فيلم، ولكن انايا باقا ما مستوعباش. دابا انايا هذاك الشيء راه ما عمري ما شفت انا الديكور. راه قال لك اختي الحياة كتقريك تتوريك بنادم. انا هذا والعيالات وداك الشيء عارفه، ولكن هادي راه جابت لي هادي راه كون هي دخلت في شي شجرة اي باش تحيد من الصدمة. اش كيكوقي اختي قياس الخير عليا، هادو راه غيحمقوني هادو. ويلي الزعيمات راه هداك الشيء راه ما عملكم الطفرين. ها تبقاي هكاك حزبينيه وقزبونيه ومدكيكه مدكوكه تا وداك الشيء تشوفيني دير امك ونشد. المهم شوفني تندخل ونخرج في الهضرة ولا لا بلاد الحرام غاوي. شتي انا ماشي نيه، انا راني حماره، راه تنتيق. انا ما تنتيقش ولكن راه تنتيق في البشر. نجي وندخلك لداري انا تنتيق اختي في البشر، نجي ندخلك. انا باش كنت صغيرة دقات عليا واحد المراة اختي وقالت لي بغيت ندخل للطواليت، ودخلت للطواليت وعندها شي طريبيه وكانت وكنا حنا دايرين كيكة ديال الكوك، وانا نوض عطيتها كيكة كاملة ديال الكوك وجدات يما عطاتني قتله ديال العصا. قالت لي جدك تدخليها ولا خلاتك ديك التربية في الطواليت. وهادي راه هادي راه يا اختي راه الباشا راه تنبقى انايا راه انا قريديه ما تقديش عليا، ولكن راه تلقى راسي تندير شي حوايج اللي راه انا حماره ما خاصنيش ما كانش عليا نديرهم، وتلقى راسي هاوي. ولكن انا باش يعجبني راسي مربيه جد امي، وندخل بالسلام عليكم وتبارك الله وحاضره العين وما هزتش التليفون. وتعرض عليا البنت ولا ما نشوفش ليها في راجلها، وتلبس الطويل ونمشي عند شي وحده لدارها، ولا هي مثلا نجيبها الوقت نلبس الطويل وتندير الزيف وندير ال peignoir ونتكمد وهكا وحضر الراس لجد امكم. داك الشيء انايا باش فرع الطرح اليمين في وحق الله هكا، وما نشوفش لك في راجلك، والله ما نديرش فيه هكا حضر الراس. واش داني عندك اختي؟ واش هي انا قلت لكم الا جابتها الوقت هكا، والله يا اختي ما فياش ما فياش اختي قلة الايمان هكا. جد انايا مقرصه راسي، وتيجيو اختي تيبغيو يخوروني وتيديروا زعما راهما شوف اختي تيتلبطوا بك وتيبغيو يعرفوا دارك وسرارك والهضورات وداك الشيء، وانا تنبقى تنشوف الاخرة ديال هذا الفيلم. تنبقاو كل بنادم يسكت، تتسحبني انا زعما واش جاية من واش جاية انايا باش فايتاكم غير بالسكات، حيت الله خلقني تمتامه ما تندويش انايا في حافل. تبقى غير مصدومة وتنشوف بلاش اختي نوقف نغوت يا اختي. انا راه بغيت غير نسب ونعاير ونغوت، ويا اختي ما بغاش يطلع ليا حتى حاجة وحق الله. بغيت نشوف باش نضرب غير بشي تعكيره بعدا، انا عندي لعلك ترضى. نشوف غير الكره ما ربنا نفوجوا بهم.